Bonjour tout le monde, les élèves de la première année collégiale internationale, et merci de me rejoindre dans cette vidéo dans laquelle on va continuer à vous expliquer la leçon de la respiration dans différents milieux. Donc c'est numéro 3, la partie numéro 3. Essayez de regarder les deux premières parties, 1 et 2. غادي نحط لك الرابط ديالهم لتحت في صندوق الوصف وتفرج فيهم بعدا باسكو سي بلوز امبورطون انك تفرج بعدا في لي بروميير بارتي عاد تجي تفرج في لا تروزيام بارتي. دونك سي لا ديرنيير بارتي اللي غنشرحو فيها هاد لا لوسون. دونك من بعد ما شفنا في لي دو بروميير بارتي كومون سيفيكتو لي échanges gazeux entre les êtres vivants et leur milieu de vie. شفنا الكائنات الحية اللي كتعيش فاش في لو ميليو ايريان في الوسط الهوائي وفي الوسط المائي، وشفنا كيفاش كيتنفسوا. كلهم اش كيديروا؟ كياخذوا O2 وكيفرزوا CO2. دونك دابا نشوفوا في هاد لا بارتي شكون هما الاعضاء لي زورغان اللي كتساعدهم في التنفس ديالهم. غنشوفوا عاوتاني عند الانسان شكون هما الاعضاء، ثم عند لو كريكي، ثم عند لي بلونط ايريان، ثم عند لي بواسون. نشوفوا الاعضاء اللي كتساعدهم في التنفس. داكور. Donc, petit 2, les organes et les structures responsables de la respiration chez les êtres vivants. الأعضاء والبنيات المسؤولة عن التنفس عند الكائنات الحية. نشوفوا بعدا les organes pour respirer dans l'air. نشوفوا دوك الكائنات الحية اللي كتعيش في الهواء اللي شفنا شحال شفنا 3. الإنسان، لوم، لو كريكي، الجراد، إكوادوتر et la plante. كل وحدة نشوفوا الأعضاء اللي كيساعدوها في التنفس. On commence par l'homme. toujours activité exercice. حنا كنخدموا في هاد لاشين بدي زيكزيرسيس باسكو في الامتحانات والفروض كيتعطوك دي زيكزيرسيس، ماشي نعطيك خلاصه، خصك تعرف كيفاش تحل التمارين. دونك صبر معايا واخا تيكونوا لي فيديوهات طوال شويه، واني تنشرح لك مزيان باش تفهم، وهذا الشيء غينفعك في هاد العمليه باش كنخرجوا التمارين واكسيتيرا وتفهم، غينفعك في 8 و 9. داكور تري بيان. دونك le document suivant représente l'appareil respiratoire chez l'homme. هذه كتبين لنا l'appareil respiratoire chez l'homme، الجهاز التنفسي. Donc شكون هو الجهاز؟ هو un ensemble des organes qui entrent dans la même fonction. ومجموعة من الأعضاء التي تتدخل في نفس الوظيفة. Donc la première question عطاك هذا le document complétez la légende des documents en donnant les noms convenables. Donc كل واحد عطينا الأسماء ديالهم. Donnez le trajet de l'oxygène lors de la respiration. ثم عطيني الطريق فاش كيدوز O2 في la respiration. Pour la dernière question, à partir de documents précisez le site des échanges gazeux respiratoires chez l'homme. عطيني آخر بلاصة تيوقع فيها التبادلات الغازية ما بين l'homme et l'air. Très bien. Donc, regardez ici bien. عطاونا عاوتاني هاد لي دوكومون 4 qui représente la structure microscopique de l'appareil respiratoire. Vous avez ici le poumon. Donc إلا خدينا واحد لا بارتي دو بومون في الداخل نلقاوها دايره بحال هكا sous forme d'un sac aérien هذا. à l'intérieur du sac aérien تلقاو بحال هكا. vous avez ici les sacs aériens هما هادو كاملين لي sacs aériens. كل sac aérien تلقاو فيه هذه اللي دايره بحال العنب كتسمى l'alvéole pulmonaire. وهاد l'alvéole pulmonaire هاكا داير شكون اللي داير به؟ دار به العروق الدمويه ولا كيتسموا الشعيرات الدمويه لي كابيلير سونغان، ماشي العروق الدمويه، الشعيرات الدمويه. تري بيان. دونك غادي نستعملوا هاد لي دوكومون باش نجاوبوا على لي كيستيون. دونك في لا بروميير كيستيون قال لي عطيني الاسماء ديال لا ليجوند. vous avez ici باينه سي لو ني دونك سي لو ني هذا لو ني. puis 2 تتسمى لا تراشي artère الرغامة. لا تراشي هذه لا تراشي ارتير إلي ديفيزي اون دو لا تراشي ديفيزي اون دو. هذه كتسمى قصبتين هوائيتين لي دو برونش. شاك برونش كل برونش لاصقة في لي بومون كل برونش لاصقة في لي بومون. نعاود من الأول. لو ني لا تراشي ارتير اللي مقسمة على جوج على دو برونش، كل برونش لاصقة في اون بومون. دونك هذه كتسمى لي زالفيول في الداخل لي زالفيول. puis هنا عندنا لي برونكيول. كل برونش
مقسمه بزاف ديال لي برونكيول في الداخل ديال لي بومون. هذه كنلقاوها متفرعه بزاف ديال لي برونكيول. داكور لي برونكيول. بوين عندنا لو بومون دروا، هذه بومون دروا. اي فينالمون عندنا لو ديافراغم، هذا الحاجز الصدري. داكور. دونك شكون اللي كيهمنا حنا ملي كنتنفسوا او 2 فين كيدوز؟ ها ملي كتنفسوا او 2 l'oxygène inspiré passe par le nez puis la trachée عاد كيمشي لي برونش، اما لا برونش غوش ولا لا برونش droite، وكيدخل لي برونكيول وكيوصل لي ساك الفيولير. اش كاين في الداخل ليهم؟ لي زالفيول بولمونير. دونك اخر بلاصه كيوصلها او 2 سي لي زالفيول بولمونير. داكور. او نيفو ديال لي زالفيول بولمونير كيوقع لي زيشونج غازو ريسبيراتوار او نيفو دي زالفيول بولمونير. داكور. دونك اخر بلاصه تيوصلها او 2 هي لي زالفيول بولمونير، وتما تيوقعوا التبادلات الغازيه اونتر لي زالفيول بولمونير اي لوس. دونك الا خدينا هنا وغادي بيان، هذا هو وغادي بيان. غنرجع باش تفهم شكون هذا وغادي بيان. ها البومون، شو معايا لا تخاشي هي هذه مقسمه لجوج ديال لي برونش. ها هما لي برونش جوج، كل وحده لاصقه في بومون. هاد لي برونش عاوتاني مقسمه لبزاف ديال لي برونكيول. في لافان في الاخر ديال لي برونكيول تلقاو هذا كيتسمى ان ساكايان. في الداخل ديالو كاينين هادو لي زالفيول. هادو اخر بلاصه توصلها او 2 هو الالفيول بولمونير. اش كيوقع في داك الالفيول بولمونير؟ وغادي بيان الا رجعنا نشوف واش كيوقع. وغادي ايسي سي لو سون لير انسبيري. لير انسبيري الهواء اللي تندخلو للجسم ديالنا تيكون غيش اون كوا اون او 2، غيش اون او 2 تيدوز في لو ني في لا تراشي اكسيتيرا حتى توصل لي الفيولي. هنا تيدخل لي الالفيول. والهواء اللي تنخرجو العكس ديالو اش غيش اون سي او 2، غيش اون سي او 2. لو سون بارتون فيغ لي زورغان. الدم اش كيدير الدم؟ هو تيدي لو او 2 تيدي الاكسجين للاعضاء، تيدي الاكسجين للاعضاء. دونك الدم اللي غادي يدخل لي بومون غيكون غيش اون او 2 ولا اون سي او 2. الدم اللي داخل لي بومون غيكون بوفر اون او 2، ما فيهش او 2. علاش جاي هو لي بومون؟ جاي لي بومون باش ياخد او 2. هو قاعد مزيان. هاد الاو 2 غادي يمشي من الالفيول للدم، غادي يمشي من الالفيول للدم، والدم اللي غادي يخرج من لي زالفيول غيولي غيش اون او 2، غيش اون او 2. والدم راه كيجي عندنا لي بومون بار لي كابيلير سونغان، كيجي من خلال الشعيرات الدمويه. دونك الدم اللي داخل لي بومون ما فيهش او 2. علاش هو اصلا جاي لي بومون؟ باش ياخد او 2. والعكس غادي يكون فيه سي او 2 بزاف. الدم اللي كيدخل لي بومون تيكون غيش اون سي او 2 وتيوقعوا دي زيشونج غازو. هذا الالفيول غيعطي للدم غيعطي ليه او 2، والدم غيعطي للالفيول سي او 2. سميت هاد العمليات دي زيشونج غازو. وملي غادي يخرج الدم غيولي العكس. في الاول كان داخل فيه سي او 2 بزاف وناقص فيه او 2. دابا ملي يخرج غيولي فيه او 2 بزاف وناقص فيه سي او 2. فين غيمشي هذا الدم؟ غيمشي لي زورغان. او نيفو دي زالفيول لو سون اي ريش اون سي او 2 اي بوفر اون او 2. في لي زالفيول داكور لو سون اي ريش اون سي او 2 اي بوفر اون او 2. هذا ملي كيدخل لي لو سون تيكون ريش اون سي او 2 اي بوفر اون او 2. il se produit des échanges gazeux avec les alvéolaires. هذا لو سون يوقع بيناتو وبين هاد الالفيول تبادلات غازيه لي زيشونج غازو ريش اون او 2 et qui contient moins de CO2. يعني لي الفيولير فيه بزاف ديال او 2 وفيه نقص سي او 2. اش يوقعوا تبادلات غازيه. غادي يولي لو سون سورتون الدم اللي يولي يخرج يولي ريش اون او 2 et pauvre en CO2. في الاول كان غيش اون سي او 2 اي بوفر اون او 2. وملي وقعوا تبادلات غازيه ما بينه وبين لي الفيولير، واحد فيهم لي الفيولير عطى للدم عطى ليه او 2، والدم عطى لي الفيولير عطاه سي او 2. وغيولي الدم اللي غادي يخرج غيش اون او 2 اي بوفر اون سي او 2. دونك فين تيوقعوا التبادلات الغازيه؟ او نيفو لي زالفيول pulmonaires. Très bien. Donc, conclusion. Dans les poumons, les échanges gazeux se font entre l'air alvéolaire qui enrichit le sang de O2 et l'appauvré de CO2. Donc, تبادلات يوقعوا فاش في لي بومون. اش بلاصه في لي بومون؟ لي alvéoles.
كيتسمى النوع التنفس ديال الانسان لو تيب دو لا ريسبيراسيون شي لوم كيتسمى بولمونير. التنفس عند الانسان تنفس رئوي pulmonaire parce que تيوقع les échanges au niveau des poumons. Très bien. Puis on passe à chez le criquet. Chez le criquet عند الجراد. Donc il a toujours l'activité. L'observation du criquet montre que son lambdème est constitué de plusieurs anneaux. Chaque anneau porte des petits orifices كيتسموا les stigmates. إلا شفنا الكرش ديال لو كريكي فيها بزاف ديال لي زانو، كل انو فيها بزاف ديال الفتحات كيتسموا لي ستيغمات دوك الفتحات. وهذا يسي الا خدينا هاد البلاصه في لو كريكي اش تلقاو واحد لي بيتي بوين، هاد لي بيتي بوين كيتسموا فتحات صغيره سميتهم لي ستيغمات. وإلا لاحظنا لي ستيغمات من الداخل وغادي بيان داير بحال شي حاجه بحال الصوفه مصوفه من الداخل، بحال دي بتي توب، واحد التيوات صغار في الداخل ديال الكرش ديالو. داكور دونك وقاعد يسي ها هو الشيما اللي باين مزيان. الا خدينا هاد لوبدام ديال لو كريكي وكبرناه وقاعد يبان، شفتي مناش كيتكون فيه بزاف ديال الفتوحات، وفي الداخل الفتوحات كاين واحد التفرعات بحال شي خيوطه هنا ولا شي توب عباره عن واحد لي توب صغار بزاف. دونك لا بروميير كيستيون قال لك quel est le rôle du stigmate et du réseau trachien. هذا كيتسمى لو réseau trachien، لو réseau شبكه شبكه رغاميه. pour expliquer comment s'effectuent les échanges respiratoires chez le criquet. Donc اول حاجه بعدا قال لنا qui représente l'organe C. هذا l'organe C هذا سميتو لو ستيغمات، لو ستيغمات et l'organe D هذا دي التفرعات هذا او معنا سميتهم لو ريزو تراشيان، réseau trachien. Donc réponse, l'organe C c'est le stigmate, puis l'organe D c'est la trachée الرغامه بحال شفنا عند الانسان. puis قال لك كيلي هذا الا خدينا نديرو هاد لابارتي هادي نعطيوها الاسماء ديالها، هادي راه هي هادي داكور. دونك هادي سي لو ستيغمات، هنا كيدخل O2 و CO2 يعني في هاد البلاصه، وكيدوز فاش في هاد لي تراشي هما الكبار لي تراشي، ثم هاد الصغار لي تراشيول، ثم كيوصل لي زورغان ديريكت كيوصل لي زورغان. دونك الا خدينا باش نعمرو ديك الوثيقه نقولوا بانه هاد البلاصه سي لوفيرتور اللي كتكون في لوبديم ديال لو كريكي في الكرش ديالو، كيدخل منها O2 داكور، وكيدوز فاش في هاد 4 داكور لي تراشي، بوي تيدوز في لي تراشي اسبيرال دو شيتين كسميها انت غير تراشي، ثم عندنا هاد الصغار هادو سميتهم لي تراشيول داكور. لي تراشيول هادي قصبه كبيره وهادي رغامه صغار، قصب رغامه كبيره ورغامه صغار. ثم في الاخر كاين هنا لي موسكل العضلات، شكون اللي كيحتاج O2 العضلات لي زورغان. دونك اشنو كتلاحظوا هنا؟ كتلاحظوا بان O2 اللي كيدخل في لوبديم ديال لو كريكي ما تنديوهش لو بومون عادي يجي الدم ياخذو بحال الانسان، لا هذا نيت O2 كيمشي يدوز ديريكت في هنا باش يمشي ديريكت لي زورغان، ما كاين لا دم لا والو. الدم هنا ما كيديرش لو رول ديال بحال الانسان كيدورو كيدي الدم كيدير الاكسجين لي زورغان وكيجيب CO2 لي بومون باش نخرجوا، لا هذا نيت شنو لو O2 ملي تيدخل تيدوز نيت في السيغمات، ثم لي تراشيول كيمشي ديريكت لي زورغان باش يعطيهم O2. و ميم شوز هاد لي زورغان ملي تيفرزوا CO2 تيفرزوه نيت في لي تراشيول وكيدوز في لي تراشي وكيخرج في السيغمات. ما كاينش هنا لو سون داكور، ما كاينش هنا لو سون. دونك لو رول دي ستيغمات ديك الفتحات اش كيديروا؟ لي ستيغمات بيرميت لونطري اي لا سورتي دو لير، كيدخلوا وكيخرجوا لير. لو رول دو ريزو تراشيان داك لي تراشي مع لي تراشيول شكون هو لو رول ديالهم؟ il permet la circulation directe de l'air vers les organes où se font les échanges. هاد لي روزو تراشيان كيمشي نيت هو الدور ديالو كيخلي ان لو O2 يدوز فيهم باش يمشي ديريكت لو O2 فين؟ في لي زورغان
ولا السي او 2 كيجي من لي زورغان باش يوقع تما لي زيشونج غازو داكور بيان بوي ها هي اش كيوقع l'air pénètre par les stigmates dans le corps de l'insecte puis circule dans un réseau de trachées et de trachéoles jusqu'au organe et celui en utilisant le O2 puis le CO2 traverse le sang inverse et sort par les stigmates donc مباشرة هذا les insectes اش كيديروا عندهم في البضيم ديالهم واحد الفتحات لي ستيغمات تيدخل منها O2 هاد O2 غادي يدوز في لي تراشي ثم لي تراشيول حتى تيوصل لي زورغان اش كيوقع في لي زورغان تياخذوا O2 وتيفرزوا السي O2 في داك لي تراشي واش غيدير السي O2 غادي يدوز في لي تراشيول ثم تراشي ثم ستيغمات ويخرج ما كاينش لو سون ما كاينش لي بومون دونك كونكلوزيون ان ايشانج اللي كيوقع او نيفو ديال chez les criquets ou les insectes, les échanges qui occurrent directement entre les trachéoles et les organes, qui ont les trachéoles et les organes. Ce qui permet d'enrichir les organes en dioxygène et de les débarrasser du dioxyde de carbone. Donc, ça veut dire que le trachet et les organes, le trachet a les organes O2, et CO2. Donc, c'est le criquet qui est une respiration tronchienne, hein? Une respiration tronchienne. Je fais une respiration pulmonaire, les poumons, au niveau des tronchées, mais quand le sang. D'accord? Très bien. Puis, chez les plantes aériennes, on passe à chez les plantes. Donc, il y a un arbre, les feuilles dialo, les feuilles, et là, je fais un microscope optique, ça l'a donc, les végétaux échangent des gaz avec leur milieu de vie grâce à deux petits orifices. Les feuilles ديالهم كيلقاو واحد الفتحات صغار سميتهم les stomates. D'accord? Qui sont des petits pores عبارة عن فتحات صغيرة situés à la surface des feuilles et possèdent une ouverture. هاد les stomates هي مجموعة من الفتحات من les pores من الأبواب donc من اش كيوقع بيناتهم لوفيرتور هاد لوفيرتور الصغيره اللي كاين هادي كتسمى لوستيول كي بو سوفغير اي سو فيرمي دونك هاد لوستيول الفتحه الصغيره كتفتح وكيدخل او 2 كتسد وكيخرج سي او ملي كتسد كتفتح وكتسد داكور هادي دونك بحال النيف ديال لي زابا هما لي ستومات دونك اش كيوقع وغادي ها هما لي ستومات هما هادو كاملين سي لو ستوماتيك هادو لي ستوما الا خدينا لو ستوما في الوسط ديالها تلقى واحد الفتحه كتسمى اوستيول اش كيوقع فيها تيدخل منها او 2 وتيخرج منها سي او 2 اون كا دو كوا اون كا دابسونس دو لا لوميير ملي ما كتكونش لا لوميير كونكلوزيون لا ريسبيراسيون شي لي بلانت ايريان اي ستوماتيك كتسمى ستوماتيك لحقاش كيتنفسوا عبر لي ستومات d'accord bien puis on passe à les organes pour respirer dans l'eau نشوفوا كيفاش كيتنفسوا الكائنات اللي كتعيش في الماء دونك شفنا لي بواسون كيفاش كيعيشوا في الماء كيفاش كيتنفسوا تياخذوا او 2 من الماء وتيطرحوا فيه سي او 2 ولكن شكون هما لي زورغان اللي كتساعدهم في التنفس دونك chez les poissons activité 8 observant des mouvements respiratoires on utilise un colorant pour montrer le trajet de la circulation de l'eau chez les poissons باش نشوفوا لو بواسون كيفاش كيتنفس غادي نجيبوا واحد لو كولوري وغادي ياخذوا غادي يدخل هاد لو كولوري غادي يدخلوا عبر لا بوش ديالو باش نشوفوا فين كيدوز هاد لو كولوري غنلاحظوا بان لو كولوري تيخرج من هنا دونك هنا تيدخل هنا لو وتيخرج هنا يعني السمكه تدخل الماء هنا في الفم ديالها وتيخرج هنا داكور لو كولوري اونتر بار لا بوش با او سورتيل قال لك فين تيخرج الا دخل من لا بوش ها هو لو كولوري تيخرج في لا بوش وشنو كيخرج ال سور بار لوي سو لو بيركول هذيك في الراس ديال السمكات كيكون واحد الجلده كتحلها ملي كتحلها كتهز هادي كيبان لك هادو دونك هادو لوي مجموعه من هاد البلاصه كتسمى لوي لو بيركول هادي اللي كنهز شوف معايا فيها هاني هزيت هنا كتسمى لو بيركول هادي اللي هزيت لو بيركول داكور
Très bien. Donc, l'eau colorée entre par la bouche et sort par le oui. Fin كاينين هاد le oui sur l'opercule. Précisez le nombre et la couleur des branchies. Donc, le oui كتكون مجموعة من les branchies. هادو les branchies. شحال branchies عندي هنا 1 2 3 4. Quelle est la couleur ديالهم? La couleur ديالهم c'est rouge vif. Rouge vif. Il y a 4 branchies de couleur rouge vif أحمر فاتح sous chaque opercule. يعني من هاد الجهة كاينين 4 ومن الجهة الأخرى كاينين 4. يعني شحال من برونشي عند لي بوissons 8 في التوتال. Très bien. Puis les organes respiratoires chez les poissons. ها هما les poissons كيفاش كتنفس. Regardez bien ici. هادو سي شكون هادو لي برونشي اللي خدينا هنا. هادي سي لا لارم برونشيال. لام برونشيال. لام برونشيال. واحد لي برونشي. ارك برونشيال اوسوز العظام ديالو سي فورم ارك على شكل قوس. بوي عندنا هنا فيلامون برونشيال. خيط برونشيال فيلامون هادو الا كبرناهم هما هادو. دونك الا خدينا هاد لي فيلامون وغادي بيان هاد لي فيلامون اش كيوقع ايسي لو او 2 مع لو سي او 2 وغادي بيان هادي كيوقع هنا لو 4 لا فيسكولاسيون دو فيلامون برونشيال. اش كيوقع ايسي شي les poissons غناخدو هاد الشكل باش تفهمو مزيان. دونك وغادي ايسي الا خدينا ها هو الراس ديال البواسون ها هو لونطري دو لو بار لا بوش كيدخل له هنا. ملي غادي يدخل له هنا غادي يدوز هنا في لي برونش كيدوز الماء كيدخل الماء وكيخرج هنا في لي زوبوركول كيخرج سي لا سورتي دو لو بار لي وي تيخرج هنا. داكور هاد لوبوركول هي اللي كتهز ملي كنهزوها تيبانو تحت منها هادو هاد لي برونشي. دونك الماء ملي غادي النبته ملي لا بواسون ملي غادي يدخل لو كيكون ريش اون او 2 غادي يدوز الماء ويخرج هنا. اش كيديروا لي برونشي تيشدو او 2 وكيفرزو فيه سي او 2 في هاد الماء وكيخرج. داكور دونك باش كتنفس لي بواسون بهادو لي برونشي. داكور دونك لو اونتر بار لا بوش ريش اون او 2. L'eau qui sort est pauvre en O2 mais riche en CO2. الماء اللي غادي يدخل من لا بوش لا بواسون تيكون ريش اون او 2 وملي غادي يخرج يولي بوفر اون او 2 اي ريش اون سي او 2 لحقاش البواسون فرزات فيه سي او 2. Les échanges gazeux se font entre l'eau et le sang. الدم اللي كاين في لي برونش هما اللي تيتبادلوا الماء مباشرة كيتبادل مع الدم اللي كاين هنا في لي برونش كيتبادل معهم تعطي لو سون تعطي الماء سي او 2 والماء تعطيه او 2 اش مبلاصه او نيفو دي برونشي. داكور دونك ملي غادي يدوز الماء في هاد لي برونشي يوقعوا تبادلات ما بين لو سون و الماء مع لو. الماء غيعطي لو سون او 2 ولو سون يعطيه سي او 2. الماء اللي تيدخل من لا بوش تيولي تيكون ريش اون او 2 اي بوفر اون سي او 2 والماء اللي غادي يخرج من هنا من لي وي لي زوي اش غيوقع ليه يولي ريش اون سي او 2 اي بوفر اون او 2. دونك باش كتنفس لا بواسون كتنفس بلي برونشي كتسمى اون ريسبيراسيون برونشيال. دونك conclusion les poissons respirent dans l'eau grâce à les bronchies. Les échanges de O2 et de CO2 entre l'eau et le sang des bronchies sont possibles car les bronchies présentent une grande et fine surface d'échange riche vascularisée. Donc هذيك برونشي عامره بلي فيسو لي فيسو ولا لي فيسو سونغ عامره بالعروق الدمويه. ملي غادي يدوز الماء في هذيك لي برونشي يوقعوا تبادلات لحقاش لي برونشي فيهم اون غروند سورفاس ديشون فيها مساحه تبادلات كبيره. دونك الخلاصه ديال هادشي كامل la diversité des organes respiratoires permet aux animaux de respirer dans les différents milieux. علاش السمكه كتنفس في الماء وما كتنفسش في الهواء لحقاش عندها لي زورغان اللي كتخليها تنفس في الماء ولا ميم شوز الانسان. دونك كاينين بزاف ديال لي ميليو دو في وكل ميليو الخصائص ديالو. حتى داك الكائن الحي اللي غتنفس تما خصو لي زورغان ديالو اللي غتساعدو في التنفس داك لو ميليو. او ميليو aérien pour les animaux possède les poumons et les trachées. داكور بالنسبه للكائنات الحيه اللي كتعيش في وسط
الهوائي شكون اللي كيساعدهم في التنفس شفنا على الانسان لي بومون وفي لي انسيكت لي تراشي et dans le milieu aquatique pour les animaux possède les bronchies d'accord les bronchies هما اللي كتساعدهم دونك هادشي اللي كيطبق على جميع انواع الاسماك d'accord donc c'est la fin de la science خصك تعقل على لي كيستيون كومون اناليزي لي زيكسبيريونس راه الهدف هو تعرف كيفاش كتستعمل الوثائق كيفاش تجاوب على كومباري كيفاش تعمر لي جون دي لي دو كومون اكسيتيرا دونك اما كونكلوزيون راه ساهل نعطيك واحد ريزومي وتفهم ولكن في الفروض كيعطوك التمارين والوثائق ولي زيكسبيريونس دونك ركز مزيان في لي زيكسبيريونس داكور دونك je vous remercie on se verra inchallah pour la correction de certains exercices